هلا هلا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. بنات، اليوم رجعت لكم فيديو جديد ورجعت لكم بروتين جديد. اليوم اني القناة مالتي انحذف لانه غيرت تليفوني والقناة مالتي انحذف، فهسه سويت قناة جديد، ان شاء الله راح يوصل لكم القناة كلكم. هنا بنات راح انظف وياكم غرفتي وراح انظف المراية وانظف الچرباية واشوف لكم مشترياتي. وهنا الكواليس مالت ابني، هو ونايم قاعد يضحك، تعصب علينا. هنا المخدة مالته دا اغسلها، فش اسمه، فحاطه هذا شو اسمه، مسويته مثل المخدة. بش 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 بش، شقد وقح، مياو. بالكاميرا ما اعرف شلون طالع، بس بالواقع يعني وجهه اصغر وجسمه اصغر. بش بش بش. وهنا بنات اشتريت لحم العجين ولفات، فتعشينا. فاني هم راح اسوي عشاء لليل لانه بال12 هيجي وقت احنا نجوع. هنا اكلنا كملنا، هسه راح اشيلهن واغسل مواعينهم وياكم. وهنا اشتريت عربانة لابني، تقريبا قبل يومين اشتريت له عربانة، يعني دائما من اطلع يعني كلش يتعبني. وهنا راح اعزل الشرباية وياكم واحط لكم شرشف نظيف وجديد، لان هسه حاليا تقريبا الساعة بالليل، الساعة تقريبا الساعة 9 بالليل هيك وقت، لان اليوم انا قاعدة متأخرة، يعني نظفت الصبح، فهسه بالليل هم تنظيف ثاني. وهنا بنات عندي هاي السلة أني حاطة بيها الحليب مالت الطفل مالت ابني، وهاي الملمة مالته، حاطة العصارة مالته، حاطة بطل مي. أني أستخدم له يعني هسه حاليا الدنيا حارة، فقط مي معقم يعني بدون ما أحمي، لأن الدنيا حارة فما يحتاج. وحاطة هذا همينة مالت شو اسمه، هسه حاليا ما دا أستعمل له إياه، فقط مسويتها خرخاشة. بعد يعني قلت بس خلي يصير 4 اشهر هاي بعدين استخدمه. وهنا عندي بسكت طاحنته واوكله لابني، يعني اني مو دائما اوكله، لا بالاسبوع مرة او مرتين، حتى معدته شوية يعني تتعلق على اكل شوية شوية. حطيتها بهاي الحافظة، هاي هنا هيك صارت بهيك شكل حاطته. هنا عصير مالت الزبيب، هسه راح اشرب عصير وابدي اشتغل وياكم. وهنا بنات عندي هذا سبرولينا للجسم، استعمله يعني مقوي، يعني يقوي جسمي، فاخذه يعني بعد الحمل انا كلش تعب جسمي، فهسه حاليا دا اخذ من هذا. وهذا بودرة اللؤلؤ، هذا للبشرة كلش زين، هسه حاليا هم مسويتها خلطة وجاي اخذها، مسويتها بهاي العلبة، يعني خالطة وياها هواي شغلات. وهاي صابونتي مال DXN، هم يعني كلش مفيدة على البشرة، هذا اللي استخدمه أنا فقط. وهنا عندي aloe vera lotion للجسم واليدان، هنا لأن كانوا مسوين تخفيض فأخذت 4 قطع. وهاي همين اشتريتها بودرة، هاي للجسم كلش زينة، يعني مو بس للأطفال، للكبار هم كلش طيبة ريحتها، ويعني منعشة كلش طيب. أنا قبل كان عندي هذا مال الطفل وهذا مالتي، بس هسه حاليا استخدم هذا أحسن كل شيء، أحسن من كل النوعيات. هسه هنا بنات راح افرغ هذني كلهن وامسح المراية، لان المراية كلش صايرة تراب، راح هسه افرغهن وامسحهن واصفطهن مرة ثانية وياكم. هنا أنا ما راح افرغ واسوي هوسة، لا راح اجيب ذني هنا وامسحه وارجعهن، اجيب هذني هم احطهن جوا امسحه وارجعهن، وهذني هم كذلك. شوفوا شلون هيجي هسه راح امسحه. هنا عندي مرطب مبلل راح امسح المراية بيها. هنا مسحت، راح ارجع اول شي راح احط هذا، راح احطه هيجي، وبعدين راح احط هذا هيجي بصفه، هذا الثاني هم هيج. يعني بهيج الشكل راح احطه. وهنا راح احط هذا هنا وهذا بصفه فقط هيجي، يعني ما اهوس هواي. وهنا همين ذني راح اسحبهن هنا وامسح الجوا. هنا سحبتهن ومسحتهن، هنا راح ارجعهن، هذا اول شي وهذا وهذا، وامسح هنا اهم شي. عندي هذني علب مال نوتيلا صبغتهن وحطيت بيهن، هنا حطيت ايلاينر ومسكارات واقلام، هنا حطيت الفرش، وهنا حطيت الحمر. هنا راح امسحه وراح ارجعهن. هنا هيك بطريقة احطهن. هذني هم راح اشيلهن واحط امسحهن وارجعهن. وهنا حاطة سبراي 2، حاطة هذا مال مشوطة، وهذني هذا راح اغير مكانه، يعني راح اوديه غير مكان بس مو هسه، بعدين. هيك بشكل حاطتهن هسه حاليا ترتبت المراية هيك شكل. هنا حطيت هذني الحمر، المكياجات، يعني شكو اشياء يخص المكياج حطيتهن هنا، هم راح افرغهن وامسحهن. هسه هذني الوسخ اللي اجى من فوق هذا اجى هنا، هسه عزلتهن ورجعتهن بهيجي طريقة. هنا بنات اشتريت هاي التنورة، هو لونه وردي وسخ بس يبقى يبين ما اعرف يا لون. هاي التنورة اشتريتها قصيرة اللبس، تصير هيك شكل. واشتريت ويا هذا مثل يعني مثل القميص هو تقريبا، بس شنو يعني البس ويا التنورة بدي، والبس جواريب، والبس هذا فوقه، يعني التنورة وهذا فوقه، يعني هذا شفاف. شوفوا هم كلش حلو عجبني. واشتريت هذا هم مثل الجبة، هذا هم لونه وردي وسخ بس يمكم يبين غير لون، خلي شوية بعده بلكي يبين لونه هيك لون، هم ما دا يبين زين. هو كلش حلو باللبس بس بالكاميرا ما ادري شلون دا يبين. وانا هم دني فرغتهن، يعني كلش يعني مو مرتبات، راح افرغهن وراح امسحهن وارجعهن. هسه هنا رتبته بهيك شكل، ما حبيت اهوس كلش هواي. وهنا حطيت هاي السلة، وهاي مال يعني عندي هنا ذكريات شغلات، يعني صور هيك شغلات. هنا حطيت هذا الشسوار ببطنه هنا، لان زوجي دائما يطلعه فقلت خليه هنا. هذاك مالت الدبان. كملت بيت. وهنا ابني بعده نايم، كنا بنيه يشبه البنات. هنا راح اكنس القاع افرشه كله، راح اكنسه وبعدين امسحه. راح افرشه كله وارجع لكم. وهنا كملت الغرفة مالتي. هسه حاليا انتقلت للمطبخ. المطبخ صاير عبارة عن مزبلة، خلي اطش يعني كم اطش الزبالة كلهن وارجع لكم اشوف لكم المطبخ. هنا حطيت 3 قطع دجاج، ولان اني اكل وحدة وزوجي ياكل 2، لان احنا فقط نفرين. هنا راح احط بيه مي واحط الملح مالته واحطه على النار. هنا راح احط له بيه مي، راح اترسه مي لان المي مالته اسوي بيه شو اسمه، اسوي التمن هم بيه. هنا بنات عندي مواعين راح انظفهن واغسلهن، اغسلهن وارجع لكم. هنا سويت بامية هم، هنا الدجاج بدا يستوي، وهنا غسلت المواعين كملتهن. هنا راح اكنس المطبخ هم حتى يبقى فقط امسحه. وهنا هاي الوصلة مسحتها نظيف وغسلتها نظيف اقصد، وغسلتها بالمعقمات وهاي حتى ريحتها تصير طيبة والقيعان تصير طيبة. هسه راح امسح الغرفة وامسح المطبخ. وهنا ابني قاعد، راح انطيه ملهي على ما اكمل المسح، بعدين اجي انطيه ممه. وهنا ما سويت البيت وياكم، ما مسحته لانه ابني قام يبكي. هسه سويت له ممه، راح انطيه ممه. وهنا بنات وصلت وياكم من نهاية الفيديو، ان شاء الله عجبكم الفيديو، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، ومع السلامة.